كنتمنى تكونوا كاملين في احسن حال والاحوال. مرحبا بكم معايا الفيديو جديد. اليوم البنات يوم خاص اللي هو كيف ما شفتوا معايا في اللقطات اللي سبقات الفيديو، هو يوم عاشوراء. كيف ما كتعرفوا حنا في المغرب هنايا كلنا خاصنا ضروري نحتفلوا بليلة عاشوراء رغم الظروف رغم الوباء. كنتمنوا من ربي سبحانه وتعالى يرفع علينا هذا الوباء عن قريب يا ربي، وتحمينا وتحمي والدينا وجدادنا ووليداتنا، ولهدر يضر شي واحد، وكل واحد كيشهد ان لا اله الا الله محمد رسول الله. المهم الاخوان كيف ما شفتوا اليوم اجواء عاشوراء، مرحبا بكم معايا. بعدا ما كرهتش اني نتلاقى بكم كاملين ونتجمع معكم على طبله وحده. المهم شنو نقول لكم، كيف ما شفتوا حنيت لبنتي اليوم، خدينا ليهم شوية ديال les jouets الالعاب. المهم كنستغلوا الفرصة حيت كيف ما كتعرفوا ما يمكنش لينا نشريو اللعاب، غنشريوهم العالم كامل. المهم في عاشوراء spécial كنت حنا نستغلوا معاهم هاد الوقيته، وتا هما كيستغلونا بطبيعة الحال، ما كيبغيوش يفوتوا علينا نهار عاشوراء باش نشريو اللعاب. طاير جات. شنو نقول لكم، هذيك الحنة اللي حنيت ليها البنات راه ماشي حنة عادية، وهذيك الحنة ديال الهنود هي هذه، كتباع على شكل pommade شمائله سميتها. هاد الحنة البنات اللي هي كيف ما شفتوا حنيتها لبنتي، وهي كتخرج على هاد الشكل هذا. يعني كاينين الناس اللي كيقولوا يعني كتكون الحنة ما كتخرجش ليهم مزيان. المهم هاد الحنة كتخرج 100% وكتعطيكم اللوين اللي كتحتاجو. المهم هاد الحنة انا محنياها غير راسي، وحتى بنتي كنقش لها غير راسي، داك الشويه اللي كنعرف كنحاول نفرحها به. المهم البنات بغيت ننصحكم بها بانها راه زوينة، ما عندهاش واحد مضاعفات اللي ماشي اللي سلبية على الجلد. المهم انا جربتها، واللحم ديالي انا راه حساس، عندي بشره شوية حساسة لا انا ولا بنتي، ورغم ذلك راه ما دارت لي والو. المهم كنصحكم بها زويونه وعملية. اللي غنقول لكم هو ما تخدموش ب la tube ديالها، حاولوا انكم تخويو هذيك la tube في ال seringue عاد تعاودوا تخدموا بها باش تسهل عليكم شوية، وردوا معاها راه خفيفة عاوتاني، راه شوية خفيفة كيف كنقولوا جارية. ثاني حاجة بغيت نشاركها معكم اللي هو هاد الفراقه هذه ديال الفاكهة البنات، خديتها من المكازه اللي قلت لكم كلشي فيها ب5 دراهم. راه كنت قلت لكم بانني غنشريها حيت ما لقيتش اللي مفرقه على 4، لقيت وحده ما مقسوماش، وكنت كيف قلت لكم وصيتهم عليها. المهم ها هما جابوها ليا، مرحبا بكم معايا البنات. المهم ها هي راه كبيرة وزوينه مقسومة على 4 البنات، دايرة 75 درهم. هذه بشحال خديتها؟ زاد 75 درهم. وخديت هادو البنات كيف ما كتشوفوا، هادو ديال الكويسات، هادو خديتهم فيهم 6، كيجيو بحال هكا مجموعين ب6 بيهم. هادو كتباعوا ب 15 درهم في هذيك المكازه اللي كنت ضربت لكم فيها دويره. المهم هذا ما كان بالنسبة لليلة عاشوراء معنا اليوم. اللي بغيت نقول لكم مع واحد السؤال بغيت نجاوب عليه بزاف ديال الناس، اللي هو الطريقة كيفاش يشوفوا القناة ديالهم بال navigateur. البنات المهم الناس اللي كيكذبوني ما نقدرش نبقى نعاود ناكد لكم بان ال navigateur privé كيزيد سوايع. المهم navigateur privé بصح كيزيد سوايع، بغيتو تيقوا تيقوا لانها عن تجربه، ما بغيتوش تيقوا لكم كل الاختيار، وعندكم مني الف تحية. بالنسبة للناس كنهضر معاهم دابا اللي بغاو يشوفوا ب navigateur privé وكيهضروا على مده سوايع، مده سوايع نتوما اللي كتحكموا فيها، حيت كتشوفوا القناة ديالكم شحال فيها كل فيديو شحال فيه من دقيقة. par exemple كنديروا فيديو فيه 5 دقائق، 6 دقائق، 10 دقائق، 15 دقيقة، كنحاولوا نجمعوا ساعة اولا 2 سوايع اولا حتى 3 سوايع وكنحطوهم في playlist. غتقولوا لي كيفاش playlist؟ كتمشيو للفيديو كديروا déplacer اولا sélectionner dans le déplacer dans le playlist، كتمشيو حدا الفيديو ديالكم في القناة كتلقاو 3 د النقيطات، ملي كتكليكيو عليها راه اوتوماتيك كيعطيوكو déplacer dans le playlist. كتبقى تجمع الفيديو الاول الثاني الثالث الرابع وانت غادي ولا انت غادية حتى كتكونوا واحد la liste اللي فيها كتكون من 3 سوايع، عندكم حق حتى ل4 سوايع 5 سوايع ماشي مشكل. هادو الناس اللي عندهم ال PC كتجمعوا هذيك la liste كتسميوها، par exemple انا امينه كنسمي playlist ديالي امينه، امينه 1، امينه 2، امينه 3، هادوك les playlists. سمحوا لي غنوقف على هذه النقطة. امينه 1 2 3 هذه علاش؟ هادو الناس اللي كيخدموا مع الجروبات، يعني باش كتبدلي الفيديو كتكون عندك واحد 5 او 6 الفيديوهات كنسميوهم امينه 1. عندنا واحد 7 ولا 8 كنسمي امينه 2، هذه على سميتي انا، عفوا، نتوما غتسميو السمية اللي بغيتو. Maroc 4، Maroc 5، المهم كل واحد كيسمي اللي بغا. هادو بالنسبة للجروبات باش ما كتبقاوش تشاركوا ب playlist وحده فيها نفس الفيديوهات. كيف ما كتعرفوا خاصكم تنوعوا في الفيديوهات ديالكم في الخدمه. بالنسبة اللي عندهم ال PC، كنعتذروا على هذا الصوت الاخوان. بالناس اللي عندهم ال PC، كتدخلوا القناة ديالكم، كديروا كتوركوا على ال playlist، كتلقاو اللائحة ديال les playlists اللي مصايبين. ومن الاحسن ترتبوهم. ال playlist اللي فيها ساعة كتبوا عليها ساعه، playlist اللي فيها 5 كتبوا عليها 5 سوايع، باش يجيكم ساهله. حتى الجروبات الا خدمتوا معاهم، ملي كيطلبوا منكم ساعة كتعطيهم playlist ديال ساعه، كتبارطاجيوها عادي في واتساب او لا ميسنجر او لا عادي، كتبارطاجيو playlist ديالكم بحال كتبارطاجيو شي message او لا تصويره. كنقول لكم بان هاد ال playlist كتقادوهم، كتمشيو كتحلوا بال PC، كتمشيو ال playlist، كتحلوا ديك ال playlist، كتبقى دوز بوحديتها، ما كتبقاوش ترجعوا ليها. الا نصيحة للقنوات المفعله، هادو كنأكد لكم، الا طلقتوا ال playlist ديالكم بال navigateur ردوا البال مع الاشهارات، حيت ضروري خاصكم ديروا تخطي الاعلان، حيت ما يمكنش، حيت كاين شي اعلانات اللي فيهم 15 دقيقه، 20 دقيقة اولا 5 دقائق. ما يمكنش انسان عاقل غيبقى متبع الاشهار 5 ولا 10 ولا 15 دقيقه، هذه ما كايناش، كلنا ما يمكنش نديروها، حيت كاين شي واحد اللي مشارجي غير 3G اولا 4G ديالو، ما يمكنش غيضيعها لك على اشهار. هو خصو يشوف recette اولا يشوف vlog اولا يشوف روتين. على ذكرى، غنخلي لكم واحد الفيديو ديال الروتينات في هذا الاسبوع. غنعطيكم واحد الفيديو ديال روتين زوين زوين، روتين يومي، ما كرهتكمش تشوفوه كاملين. مهم اخوان، هادشي اللي كاين. هذا الجواب على السؤال ديالكم ديال السوايع وكيفاش تشوفوهم وعلى ال playlist، وغندير لكم الطريقة كيفاش تجمعوا الفيديوهات ديالكم في ال playlist. هضرت بزاف ياك وضريتكم في راسكم، ولكن راني ما ناوياش، ناوية غير نوصل لكم ال message اللي نتوما كتقلبوا عليه وكتسولوه ليا. خليتكم على خير.